अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रईस الحفل المعنكر إخواني وأخواتي في الله، أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع الصدق والكذب. يا أيها المسلمون والمسلمات، إن الصدق والكذب موضوع في غاية الأهمية، لأن الصدق والكذب موضوع في غاية الأهمية، فعلينا أن نعرف حقيقة كل منهما. فأقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، وقد أعد الله تعالى عدلا عظيما وثوابا جزيلا. قال الله هذا يوم يرزق لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. والكذب هو خلاف الصدق وعدم مطابقة القول الواقع، والكذب حرام وكبير من الكبائر، كما قال تعالى في ذنب الكذب: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح الظالمين. فالحاصل أن الصدق أساس الإيمان والكذب أساس النفاق. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى الجنة، يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. وإياكم وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم حتى يكتب عند الله صديقا. उन्हीं की महफिल सवरता हूँ चिराग मेरा है रात उनकी, उन्हीं की महफिल सवरती हूँ चिराग मेरी है रात उनकी, उन्हीं की मतलब की कह रही हूँ जुबान मेरी ये बात उनकी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इसके बाद एक ही प्रोग्राम बचा हुआ है। क्या हुआ रे भाई?